سارة حاولت تشتكي لأهلها، لصحبتها، لكل حد ممكن يسمعها، بس الإجابة كانت واحدة: طول ما هو بيصرف عليكي ومش بيضربك ملكيش حق تشتكي. احمدي ربنا إنك اتجوزتي. كأن الوجع النفسي ملوش قيمة. الأسوأ من كده إن تدخلهم وصل لخطوط حمراء، بقوا يتدخلوا في أدق تفاصيل العلاقة الخاصة بينها وبين جوزها. سارة كانت بتموت من جواها، بتحس إنها مكشوفة، خصوصيتها انتهكت، آدميتها اتهانت. كان نفسها تخلف، يبقى ليها ضنا يونسها. عملت تحاليل هي وعصام. كانت الصدمة إن المشكلة عنده هو بسبب التدخين. جريت على دكاترة وأدوية وعمليات كتير، وهو يرفض ياخد علاجه، كأن حلمها ملوش أي قيمة عنده. هل في أسوأ من كده ممكن يحصل لسارة؟ انتظروا الكارثة الحقيقية اللي غيرت حياتها في الجزء الجاي.